العمى شو عم تشرب من الحووز هي؟ شو بقرة مشوبة هي يا عم؟ يا اهلا بام خالد. ام علي، شو هالعفش الحلو هيدا؟ هيدا كله لإلكن؟ ما علينا منين جايبتي؟ من المال الشريف؟ قول الحمد لله ام خالد، قول الحمد لله. كتير حلوين هالفوتيات والله، ابني خالد بحبه كتير هيدا اللون، يا ريت انا عندي منهم. بدها تصير للبيت بالعان يا عمي، بينا بالعفش كمان. لا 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 يا عمي، خمسة بعيونك، هيدا العفش عتاق ما بيسواش نكلة. يي اذا بدك يا ام علي، اذا بدك انا باخده، اذا ما بدك اياه الله ياخدك لارتاح مني. شو بتاخدي؟ لا يا عمي طولي بالك، هيدا عتاق، هيدا عتاق، قول اسم الله وبس. ام علي بالشرف بالشرف، كم ولد صار عندك؟ طب شو انا بدي اصير لي الوليد بالعاد. انا ام خالد انا عندي 30 ولد. اوف هالقد؟ لعما منا جايبتيهن؟ خمسة بعيون منا جبت؟ ما بدي جيبهم يا مشحرة، من بطني جبتهم منين؟ قول اسم الله يا عمي، خمسة بعيونك بدها تصيرني بالعاد. ما شاء الله، مع انه جسمك منسق تنسيق. ها؟ منسق تنسيق؟ طبعا منسق تنسيق. أني بالزمانات كنت مكان يا عمي، شو عم تحكي؟ جبتهم أنا هدول الولاد بس حتى على عينك، عندي 40 ولد وجسمي هاي بعطلك طعنة. قول اسم الله يا عمي، خمسة بعيونك. من وين يعني؟ ما فهمت. ما فهمتي؟ أنا رح فهمك. من بو علي، ما شاء الله، أنا عندي رجيل صحته مثل الحداد ما شاء الله. ام علي؟ ما علينا ابو علي بعده عم يستعمل سلاحه بالداخل؟ ايه وين بده يستعمله؟ بالخارج، لكن طبعا بالداخل. طرقتنا عين ابو علي والليلة بده يجيبوا لي اياه محمول بعطله طعنه. اهلا ام لك خالد. على شو خايفة من العين؟ ليش انتو في عين بتطرقكن؟ انتو الميركافا وطرقتوها. في عندهم مدري كم الف صاروخ ومدري كم الف عسكري ومدري كم الف كلاشينكوف. العما منين بيجيبوا إعاشة؟ ايه منين بيجيبوا هالسلاح كله؟ قومي فزي، قومي قومي ام خالد، قومي خلصت الصبحية، بعد في شيء بدك تعملي؟ قومي الابره فلي على بيتك، قومي رح تسبينا بالعين يا عمي، إيه ماشي. رح تسبينا المرض بعيونك، قومي حلي عني يا عمي. أنا قايمة، بس وينك؟ أنا بكرة الصبح جاي كفي الصبحية عندي. ايه قومي فزي، قومي الصبح. روحي لشو؟ ريتو ما يطلع عليك الصبح، لا الصبح ولا الظهر، العمى مثل مدينة الملاهي لا معطلك طعنة. والله يا عمي عطلة ضربة وهوا غربة، هيدي المشحرة هي ام خالد جاي لعندي صدعت واجت الصباح والله ضربة جيبها تحت هلا بفرجيها. يعطيك العافية. يا اهلا بام خالد، يا اهلا بام خالد. اهلا. سؤال صغير، شو هيدا يلي على البيت؟ انتبهتي لها؟ هيدي خرزة زرقاء، انا اشتريتها من شان العيون، من شان صيبة العين، من شان العيون يلي بدي اقلعها للحماية. شفتي؟ شفتي ورغم كل الصواريخ اللي عندكم ما في شيء بهالدنيا كلها بيحميكم الا الخرزة الزرقاء. شو فيها؟ ما فيها شيء. خرزة زرقاء؟ والله معها حق، غلبتني قهرتني، بدي سمم لي هلا فرجيها. يا اهلا بام خالد، بتشربي عصير؟